بس كل يوم الصبح بقول remember why you started. الحاجة التانية انا هقبض 15,000 جنيه، هي شغلانة اللي ملوش شغلانة. انت عندك ايه تخسره يا اخي؟ طب انا ليه اشتغل عندك في الشركة؟ ما انا ممكن اشتغل لوحدي. فابتدت الناس تقول لي ده هو ايه اللي شبه مسحوق امه ده، خصوصا بعد دلوقتي كمان داخل على شات جي بي تي creativity in you. يعني ايه؟ تالت حاجة البادجت. انا ليه كنت بشتغل لوحدي كل حاجه؟ عشان مفيش بادجت. عشان كده بقولك انه مهم قوي ان انا مبقاش كونتنت كريتور وخلاص. مش عارف لولا وجود الكوميونتي بتاعكو انا ما كنتش اشتغلت في الشركه الفلانيه. فقلت طب ايه الايدج اللي انا ممكن اقدمه؟ ما انا افتح محل ورد. حاجه اللي مش شارع هي اللي بتسمع قوي. عارفه قوي لما بنتخرج بنبقى مش عارفين احنا عايزين نبقى ايه، لحد دلوقتي مش عارفين عايزين نبقى ايه لما نكبر. يعني اللي بيبقى اكتر finding mentor.